وحدي وانفردتي بي. يقول استغليتيني. يا عمي يا عمي، ما يستاهلك هذا، يكذب والله يكذب وما يستاهلك. اقول لك اكو كردي وعربي. 15 كردي تعارك وياهم عربي، كلهم كتلهم للاكراد. مع احترامي للاكراد طبعا. امي يعني دهوكيه من كردستان العراق، فراحوا للشرطه، بلغوا على العربي. قالوا له للبوليس هذا ضربنا. قال يعني البوليس قال لهم الضابط: معقولة انتم 15 واحد وهذا عربي وحده، معقولة كتلكم انتم كل الاكراد؟ قال: والله كتلنا. قالوا: مو حضرة الضابط، هذا شافنا وحدنا واستفردنا. 15، يقول شافنا وحدنا واستفردنا، هذا العربي. فد يوم زوزو، انا فد يوم حلمت حلم بوضع جديات، جاي احكي وياك مو شغله. سولفت لها. فد يوم تحلمت حلم انا ووضح صاعدين، هو يسوق ماطور، صح؟ يسوق ماطور. صاعدين انا، هو بماطور وانا بماطور، وجاي نفتر بالشوارع، اجت تريلا ضربت وضاح. اسم الله. جديات سولفت لها والعالم تعرف. والله لميناه، ما اعرف شنو، دفناه الوضاح. يما، اسم الله. ايه زوزو، نمشي نروح نعوفه، القبر ماله يطلع ضوء. اي والله والله. كل ما نمشي قديس. يطلع ضوء، كل ما نمشي يطلع ضوء. رجعنا للدفان، قلنا له: عمي، هذا يطلع ضوء، يمكن عدل هذا. قال: لا عم. قلنا له: عمي، مروتك حفره، حفره. فتشناه الوضح من قدام، ماكو شيء. قلبناه على بطنه هيجي، تدري ايش لقينا؟ الضوء، ال light مال موتور بطيزه ويضوي.